اعملوا share، واي عفن بتاع قحط يطلع من قدامنا بعد ده، واي عفن بتاع كيزان يطلع من قدامنا بعد ده. العفن يا هو العفن، ان بقى كوز وان بقى حمدوك، العفن عفن والغلط غلط والواقع العفن عفن يتصلح، وبنصبر. اعملوا قدرتكم وبنعمل قدرتنا، والرهيفة تنقد والفورة مليون والمعركة بدت. سووا قدرتكم بعد ده، سووا قدرتكم. انا عفن، انا عفن وكوز وشقاق صف وحرامي وجنجويدي وانا اي حاجه. انا بعت الثورة وانا خاين وانا اي شيء كعب فيني. مش ذنون، انا كعب، انا عفن، انا خاين. حمدوك قاعد في كرسيه زي خيال المآتة، لاصق في الكرسي زي الضب، وكل دقيقتين الشعب البطل، الثورة الحلوة، ثورة الطعمة حلوة. انت يا حمدوك حلوة، انت وحلوة اي زول قاعد في حكومتك دي حلوة. انت يا حمدوك حريقة فيك وفي علمك وفي جابك وفي شيلك سلاح وفي الختاك في الكرسي يا حمدوك، وفي اسيادك وفي جابوك وفي الخلفوك. من حمدوك ده باطل، الناس كلها سكتت من زنون. تسكتوا ليه يا زلمة؟ انا والله بقيت خرمان ذاته، مدمن بتاع ردم. انا خرمان للردم اللي عندي، ما في شيء ذاته، موضوع ذاته اللي عندي ما في. تمرقوا تردموا طوالي، ما تقعد ساي يا زول. تسكتوا بكب لكم مويه في الجحر يا فار، تمرق من الجحر بتاعك ده يا فار. اي فار دخل جحر انا بمرقه، اكب جيب لك مويه، انا اكبك نجلبك الجحر ده، تمرق تردم نجس. امرقوا امرق جلدكم كلابات، امرقوا قولوا زنون خاين شقق الصف، زنون عفن، زنون الكوز، زنون التافه، امرقوا. يا اخواننا، انا عثمان زنون ما عندي مشكلة، اي كوز ندوسه دوس ونطبحه ونشرب دمه، ما عندي اي مشكلة. الكوزنه دي شنو؟ عشان نشوف. جيبوا لي الكيزان ده، انا داير اذبحهم. طلعوا عيننا الكيزان وخربوا البلد ونهبوا البلد. انعل ابو الكيزان وحريقه في الكيزان، وربنا يطلع عين الكيزان، ولو ما طلعها نحن حيين بنطلعها ونمشي لله نقول له احنا في الدنيا ما سوينا غير طلعنا روح الكيزان. لكن من هم الكيزان؟ عشان باقي الليل ده انا داير في ال live ده تعريف للكوز، عشان اجي بالليل اركب لكم الكوز. بس عرفوا لي الكوز في ال live ده. انا خالف كراعي واشرب مويه وارقد واتفرج، داير اعرف الكوز ده شنو. ما عندي مشكلة، انا بكره الكيزان ذاتي معاكم سوا كده، لكن وروني الكوز ده شنو. شنو الكيزان؟ شنو هم الكيزان ذاتهم؟ كلمة كوز معناها شنو ذاته؟ جات من وين وودانا وين؟ يا غبي، يا أغبياء، يا ما فيكم راجل، يا ما فيكم سياسي. نحن لما قلنا أرباب السياسة في البلد دي، لأنه السياسة ما عندها رب فوق تحت، مش معركة بتاعت بشر. كان عندها رب في البلد دي ما بكون حمدوك ولا بكون برهان ولا بكون خالد سلك ولا الأصل. كان عندها رب جيبوا لي، ماشي في الواطة بكرعين، عنده عينين زي، جيبوا لي. أنا زول حجر دين حجر، أنا زول كعب جدا بالمناسبة، والله ما بتعرفونا. أنا عثمان زنون زول مش صبة، مش كنتوا بتقولوا الصبة هنا أم الصبة؟ فكريا أنا الصبة هنا أم الصبة. بحقي باسمي عثمان زنون بس، مش الجماعة بقول لك فخامة الاسم، بس عثمان زنون كده بس. انت شغال شنو؟ انا شغال عثمان زنون. يعني شفت عشان تسلم كده على زنون تدفع 200 ريال ولا ناكرها، طقطق راسك في السماء، وهتكون اغنى وظيفة في السودان ده. اوريكم الصعلقه والشفتنه وقلة الادب، واللايفات دي تاني حتدفعوا فيها، وحياة دين ربنا في سما ودفعكم فيها. كيف دي حتعرفوها اللي من جاي. ما الدولار زاد مش كده؟ انا حابقى غالي جدا، دولار زاد، انا حازيد معاه. مقرشين نحن الحمد لله ومرطبين. مش غنيته بحق الناس، انا حاغنى بحقي يا فارات، بس كده باسمي عثمان زنون. دي افترى وقلة ادب وصعلقه للكتاش. وموتوا بغيظكم يا فارات يا نياوات. وشغلوه، turn on that music، turn it on، you know it، تعرفوها مش كده؟ شغلوا الموسيقى دي قدر انا.